الإنسان يخترع شغلات. أولها بلش يعمل رياضة. الأولمبياد أنا بعرف مين اخترعها، واحد يوناني. كانت مرته تسوي له أكل مش زاكي. كان يقعد هيك يذوق الصحن، يقول لها مش زاكي بديش آكل، يرميه. ثاني يوم تحط له كمان أكل، بديش آكل. ثالث يوم قال لها بعدين مع الشغلة كل ما ارمي الصحن بتجيبيها، بديش آكل. جابت له خبز فرنسي، مسك الخبز الفرنسي، بديش خبز فرنسي. بورمالي، بديش بورمالي. وكملوا لحالكم. في كمان اختراع انا بحبه، الميكروويف. هذا اللي بيسخن لك نص الرز سخن والنص الثاني لسه مثلج. الناس لما تحط فيه بيتزا لازم تكونوا دقيقين جدا لما تسخنوا بيتزا في الميكروويف، لانه اذا طولت شوي بصير جوا جريمة اغتصاب. بتلاقي الجبنة سايحة، الصوص مطرطش على الداير، والعجينة مكعبلة بالزاوية هيك. تلاقي العجينة قاعدة هيك عم، ليش هيك يا زلمة؟ شو عملت لك أنا؟ طلعت عليك غلط. بحكي لي على باربي وما باربي، ذكرني في الالعاب اللي كانت عندنا زمان. هاي كانت تعطيك نوع من الحرية، كنا دائما نقول بس لو بنات الحارة زي هيك. انا لسه ما حكيتش ليش، انتوا عرفتوا شو بدي احكي؟ فك ركب زي ما بدك. والله نيتكم عاطلة. شد شعر زي ما بدك، شلح زي ما بدك.